اليوم غادي نهضروا على لو dermaroller. المهم ديما تلقى فيه تنبدا د لا ميم فاسون مي اون با لو شوا. الوغ لو dermaroller جو بونس كو كلكم تتعرفوه. انا غادي نخليكم دايوغ لا فوتو ديالو. هو سي ديك لا ماشين صغيره اللي فيها بحال براوات صغار، هادي سي دي بتيت زيغوي لي طول ديالهم والعرض ديالهم تيختلف على حسب شنو باغي نديرو بلو dermaroller. هاد لو dermaroller تيستعملوه كيما تنعرفوا لي فام اكثر من لي زوم. لي فام تيستعملوه سورتو بور لو فيزاج، ولي زوم تيديروه على حساب شعرهم. كاينين نعرفوا انا كاين دو تيب ديال لي dermaroller. كاين لي dermaroller لي ا يوزاج اونيك سيتادير تاخذوا صافي تديروا مره واحده وتلوحوا، وكاينين ا يوزاج مولتيبل سيتادير تتعاودوا تستعملوا اليوم وتعاود تستعملوا بزاف ديال المرات. غادي نهضروا على هذا اللي تيستعمل بزاف حيت عنده خصو طرق ديال التنظيف ديالو والتعقيم ديالو اللي هي اساسيه. هاد الديرماغولور علاش تيصلاح؟ نقدروا نديروه واخا ما يكون فينا حتى حاجه تو سامبلومون، حيت هو شنو الدور ديالو بحال نقولوا نقدروا نقارنوه مع لو ميكرو نيدلينغ اللي تنديروه كابيني. غير لو ميكرو نيدلينغ الى ان بو بلوس انتونس مجهد عليه. هو تيدار كيما قلنا لا بو ما يكون فيها حتى حاجه، حيت يستيمولي لي سيلول ديال لا بو، تيستيمولي الكولاجين، تيستيمولي الالاستين، دونك تيعطي واحد النضاره واحد شكل الجلد احسن. دونك ماشي بالضروره نستعملوه اذا كان عندنا بروبليم. عاد كاينين بزاف ديال الحويجات اللي نستعملو فيه، مثلا بالنسبه لي بتي سيكاتريس ديك لي ريدول ولا التجاعيد اللي تيكونوا صغيره، تيكون اللون ما مقادش في الوجه. اذا بغينا تو سامبلومون هذا سي اون فو ستيمولي لا سيركولاسيون سانغين، دونك الدوره الدمويه ديال الجلد تولي احسن. دونك هادو بزاف هما الحويجات اللي تنستعملو فيهم لو dermaroller بالنسبه للوجه. وبالنسبه للشعر الانديكاسيون الاساسيه اللي تيديروها علينا داكشي علاش قلت انا الرجال كثر، حيت يديروه ملي تيكون ديك الصلع الوراثي ولا الصلع العادي. ملي تيبدا الشعر تيطيح، هذاك لو dermaroller ديك لي موفمون ديالو ديك الحفيرات ديال لي زيغوي ديالو بحال يستيمول لا سيركولاسيون سانغين، تيخليو ان الدوره الدمويه تدور احسن في الجلده ديال الشعر. وكل ما كانت الدوره الدمويه احسن كل ما النمو ديال الشعر تيكون بيان سور احسن. دونك هادو بالنسبه للحويجات اللي تنقدروا نستعملوا فيها هاد لو dermaroller. الا سامبل تنقدروا نديروه دايوغ ا دوميسيل. اللي تيختلف مثلا على حسب اللي باغي يستعملوا الشعر ولا الوجه، انه بالنسبه للوجه تيكونوا ديك لي زيغوي رقيقين وتيكونوا فريمون صغار، نورمالمون فيهم واحد 1 ولا 2 ملم ماكسيموم. وبالنسبه للناس اللي تيستعملوه على حساب التساقط، حيت الجلده ديال الراس بيان سور لادا، دونك تيكونوا البراوات غلاض والطول ديالهم كثر. دونك ما يمكنش ان dermaroller اللي ليغوي ديالو غليظه غادي نستعملو في الوجه، حيت غادي يجرح لنا الوجه كامل. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ما خصناش ديجا نوركو بزاف، كيما وريتكم ديجا راكم شفتوا لو dermaroller. وسي بتيت ماشين اللي عندها ديك الراس ديالها داير وفيه بزاف ديال لي زيغوي خارجين، دونك فتنديرو به دي موفمون بحال هكا، فماشي سيركولير لا، ولكن بحال غنقولوا غاديين وتنطلعوا. دونك دون ان بروميير طون في الاول تنديرو دي موفمون بحال هكا في هذا الاتجاه. دائما تنقولها انا بالنسبه للوجه ما عمرنا تنديرو دي موفمون اللي هابطين لتحت. دونك دائما تنديرو دي موفمون اللي تيطلعوا الفوق، على حساب باش ديجا نديرو اون طونسيون ديال لابو، وعلى حساب الخطوط ديال لابو فين متجهين. دونك تنديرو دي موفمون بحال هكا طالعين من التحت دائما الفوق لتحت الفوق، لو فران دائما الوسط الجناب dans un premier temps. وفي الثاني تنديروه بحال بيربونديكولير. لو موفمون الثاني تيكون عمودي على الاول. باغ اكزومبل درنا الاول بحال هكا، لو دوزيام تنديروه بحال هكا، دونك فريمون فيرتيكال من تحت للفوق، ما تيكونش مايل. دونك بحال غادي نقولوا باش تنديروا واحد الخطوطه اللي هما متقاطعين في لابو، وغادي نستيموليو الخلايا كلها ديال الجلد، مانيش تبقى لينا شي بليصه اكثر من الاخرى. هذا بالنسبه لابو العاديه. الناس اللي عندهم لابو ميدما ولا الناس اللي تكون عندهم جلد غليظه يقدروا يديروا دو باساج، سيتادير تيديروا لو باساج الاول هكا اوبليك مايل، لو باساج الاول يقدروا يزيدوا ان دوزيام باساج عادي يدوزوا لهداك لو باساج اللي في لو سونس كونترير.
ولا العكس يديروا لو باساج اوبليك وفي لو سونس كونترير عادي يديروا عاوتاني ان دوزيام باساج اوبليك وفي لو سونس كونترير. دونك هادو من الحوايج مكسر من دو باساج لا. وملي نكونوا نديروا لو ديرمارولور ما نوركوش بزاف. علاش؟ حيت اذا وركنا كيما قلنا هو راه فيه دي زيغوي فيه واحد البراوات تو سامبلومون، اذا وركنا غادي نقدروا نجرحوا لابو، غادي نقدروا نديروا لها واحد الالتهاب، نديروا لها اون ايريتاسيون. الالتهاب دائما تنقولها لا كانت يقدر يرجع لابو على لابو بريتاج باغ لا سويت. دونك الواحد خاصو اللي يستعمل لو ديرمارولور فريمون غادي يستعملو بهدوء، دونك بشويه ما غاديش يحاول يورك، حيت ما كايناش هاد القضيه زعما اذا وركتي بزاف ولا اذا خرج الدم بزاف عاد نهضر عليه باغ لا سويت راه النتيجه ديالو غادي تكون حسن. نو هو سي دي ستيمولاسيون لي كي سون تري سوفت فريمون خفاف و تيعطيو ان بتي اكلا واحد النضاره لابو. هدرت على الدم. دونك هذه فكرتني في واحد الحاجه كنت غنساها. انا لي ديرمارولور ا يوزاج ملتيبل سيتادير لي تيتعاودوا يستعملوا هادو خاصهم خاص الواحد يكون عنده لو ديرمارولور ديالو بوحدو، سيتادير ما غديروا معاك لا امك لا اختك لا حتى حاجه نهائيا. علاش؟ ديجا حيت ملي تنديروه دونك تيتكلنا لابو، دونك كاين لو ريسك ان سي نورمال النقيطات ديال الدم تيكونوا هادو عاديين. تنعرفوا ان بزاف ديال الامراض اللي تتنتقل بهاد النقيطات بالدم. كاينين الامراض اللي هي ما صعيباش ولكن ان ميم طون كاينين واحد الامراض اللي هي خطيره. داكشي علاش اذا مثلا استعملت انا لو ديرمارولور ولا حد فيه ان بروبليم وجو نستعملو واحد اخر، سي سور كو انا جو لوي ترانسميتر هذاك المشكل اللي عندي. دونك تاكد عليكم ان لي ديرمارولور خاص كل واحد يكون عنده ديالو. زعما الناس اللي تيستعملوه نهائيا ما كاينش غادي نسلفو لختي ولا غنسلفو لصاحبتي ولا هذا، نو سي ستريكتومون انتردي. باسكو كاينين شي حويجات اللي غادي يديروا الصحه ديالك انت، غادي يديروا الصحه ديالك في خطر. دونك هادو ما فيهمش تساهل. لو ديرمارولور ديالك سي ديالك غادي غتستعملو بوحدك. دونك هذه من جهه اخرى الطريقه ديال التنظيف. دونك لي ديرمارولور اللي تيستعملوا بزاف ما يمكنش غادي ديروا صافي غادي تحطوه وتجي تغسلوا بالماء عادي وتستعملوا مره اخرى. غتقدر تدخل الميكروبات، تدخل دي فيروس ولا دي انفلاماسيون دي انفيكسيون اللي هما صعاب. دونك اون فوا تنساليو الاستعمال ديالو il faut le désinfecter. خاصنا نديزانفيكتو، خاصنا نعقموه سواء بديك لي ديزانفيكتون اللي كاينين بزاف، ديك الرشاشات لي برودوي ديزانفيكتون اون سبراي. دونك غادي نغسلوه بالماء وغادي نرشوه ابري وغادي نشفوه. نقدروا تو سامبلومون نديروا له غير الماء وجافيل. دونك بحال نقولوا غادي ديك الراس ديالو غادي نخليوه شويه في الماء وجافيل، ولكن خاصنا نشلوه باغ لا سويت حتى جافيل ما خاصوش يبقى فيه. صافي غادي نشف مزيان ونديروه في اون بتيت بواط باش نحافظوا عليه الاستعمال الجاي. والمره الاخرى عاوتاني ملي نبغيو نستعملوه خاص ضروري نعاودو نعقموه، حيت تيبقى واحد المده هو محطوط. دونك سي نورمال تقدر تجمع فيه الغبره، تجمع فيه شحال من حاجه. داكشي علاش ضروري خاص نعاودو نعاودو نعقموه. دونك هذا من جهه. الوغ اللي باقي ما درتش عليه هو شحال من مره غادي نقدروا نديروا هاد لو ديرمارولور. هو او فيت ما عندوش واحد العدد معين، تقدر ديروا من مره في السيمانه حتى لكل نهار، يا با دو ريغل. دونك على حساب لابو كيفاش زعما غادي تحملوا. اذا كانت لابو ايبيس زعما ما فيهاش مشكل، دونك غليظه الي روبوست، تقدر ديروا نهاريا نهار لا تقدر ديروا كل نهار، يا با دو بروبليم. اذا كانت لابو سنسيبل يدور الواحد اون فوا باغ سيمين نورمالمون كافيه، كاع دو فوا باغ سيمين او بلس يديروا دو فوا باغ سيمين. سينو كيما قلت على حساب الواحد كيفاش الجلده ديالو تتقبلوا ديك لو ديرمارولور. دونك من اون فوا حتى بلوزيور فوا باغ سيمين. الحاجه الاخرى اللي غادي نقول لكم انه كاينين دي برودوي اللي تنقدروا نستعملوهم، دي سيروم ولا دي كريم اللي عندكم. هي دي برودوي اللي تنقدروا نديروهم قبل. بيان سور دائما ما تنتناقشوش على الغسيل ديال الوجه، دائما غير كل واحد غاسل وجهه بالماء والصابون ديالو ولا لو جو سي با، غادي يكون غاسل وجهه. عاد ابري يدير مثلا ان سيروم ديالو، يدير لو ديرمارولور ابري. دونك ديك لو سيروم تيدخل كثر. ولا باش نتفاداو حنا اي ايريتاسيون اللي تكون لابو، غادي تغسل وجهك، غادي تنشفو، دير لو ديرمارولور ديالك، و ابري دار اللي بغيتي، طون سيروم تا كريم هيدراتون تا كريم اونتياج. دونك ساعات عندك لو لارج شوا اللي بغيتي دهنو غادي دهنو.
Comme ça, le produit, il pénètre mieux ou il va apaiser la peau. Donc, ما غاديش تلتهبنا. جو بونس كو هادشي اللي نقدروا نقولوا على لي ديرماغولور. دونك اللي ناكد عليها هو انه خاصو يتستعمل بواحد الطريقه اللي هي سليمه جدا، وما نوركوش نهائيا. هذيك التوريكه ما عندها حتى زعما ماشي اذا ما تقصحتيش ولا ما داش الدم راه ما كاين والو، نو هاد القضيه ما كايناش. دونك غادي تستعملو دو فاسون تري ليجير باش زعما بوغ افوار اون كونتينيتي تقدر تبقى تستعملو من بعد. دونك هادي. وتنأكد عاوتاني الحاجه الثانيه اللي هي النظافه، التنظيف ديالو حتى هو ضروري، وبالطريقه اللي قلت لكم ضروري، باش سينا ماشي غادي نجيو حنا نتهلاو في راسنا ونديرو حويجه اللي كيفا نو فيغ بليزير ونسقو في دي بروبليم دانفيكسيون ولا تعفن ولا التهاب. دونك هادشي كله ما عندنا ما نديرو به. دونك سي تو بور اجوردي. لا بروشين فيديو الصراحه بقى ما عرفتش شنو هو لو سوجي انتريسون اللي غادي نقدروا نهضروا عليه. بحال ديما تنقول لكم انفويي موا دي بروبوزيسيون اللي عنده ان سوجي باقي ما هضرنا عليه يقترحوا. وهذا جون بار. بالنسبه لي روسيت ناتوريل ولا الوصفات الطبيعيه هذوك راه باقي واصلينهم في لي ستوري. دونك لا بروشين جو كرو غادي تكون يمكن على لي بوين نوار، باسكو جي بروميير باسيونط انني نهضر عليه في لا ستوري جايه. دونك هادشي اللي كاين فور جوردي. تنتمنى انكم كلكم تكونوا بخير، ان رمضان يكون دايز عندكم مزيان، ويا ربي يرفع علينا هاد الوباء وهاد العشر ايام الاخرى نحاولوا نستغلوها بيان سور مزيان. ما غنوصيكمش، راكم كاملكم عارفين. و ا تري بيانتو ان شاء الله.